One time when I was younger, I did it all like that. وبعدين فكيته. So it was like that. Oh, I would never do it again. ليه؟ I don't like that look. It's very 90s. Extremely 90s. Early 2000s. It's not. انت هيك يعني هلا الموديل يعني هالموديل. No, I didn't like it then and I don't know why I did it, but it's very 90s يعني. What are they writing? ما فهمت. يلا الطيارة الطيارة صار. Let's go to sleep. عستي؟ كيف كيف كيف؟ قصي بس قصي هاد ما تقصيهم كلهم. قصي عادي. بكرة. بكرة and then I'll do my nails on the plane بقى. ثاني ثاني. أنا شاب اسمه جابر. جابر؟ نسيت شو اسمه، بس جابر يمكن من حلب لعنا من سوريا. You know him? وديع ناداري جاي backstage، جايب هدية لمدام رولا، جايب لها cadeau لمدام رولا. No way. وجايب لي letters اثنين، هو من اخواته ومن No way. It's amazing. عايزة مساعدة؟ No, no. يا بالي جرب ايم هذا الشيء. ايه؟ يا بالي شو من No. مش زي كده؟ كذا. ممكن اجرب؟ No way. ما املك الحقيقيين. خليني No, من فوق ولا خايفة، تحت؟ خايفة. Wait, wait, مش هقوي. لا. ما طلعش معي حاجة. ها بتشديهم من بيناتهم. أنا بجرب غمض. You have to do it from here. And not all the time. هيك لازم انام، ما في غير طريقة. أكيد. طب هدي شوي. قلقانين. Yeah. شلون بلزقوهم؟ في glue معين تجيب الملقط. بدوب يعني هو هذا الشيء؟ بإيه؟ يدوب؟ إيه؟ بإيه؟ بدوب. ما أنا ما فهمتش أول مرة وثاني مرة مش هفهم ثالث يعني مرة. بنحط السكر في مية، السكر يدوب. Dissolve. ايه، فيحطوا حاجة تدوب، يعني يحطوا لا بس في glue معين. ايه ايه. فبتجيب الملقط، بتجيبه، بتحط التراتيف على glue وبتحطه هنا. أيوة. That's it. This is, you've had this for a while. عارفة عن شو؟ من ايه؟ ساعة يمكن. يلا he has to go to bed. I'll get water. بدك مي كمان؟ عاوز مية؟ نيلة؟ مية. لا معي ليك كان مليانة. شو أستاذ إبراهيم؟ تفضل كلي سمع. لما يكون الواحد عم يحكي مع حدا ثاني، انت كل حالك عم تحكي مع اي حدا ثاني، عرفت شلون؟ فاهم. تجي انت بتحكي معه وعم بيحكي مع حدا ثاني، شلون بدي اتصل؟ خلاص باش خلاص. حرام عليك الحق اللي فكر يحكي معه خصم. صراحة ما تحكي معه. انت ما دخلك، اللي دخلك. شكرا. Good night. شكرا. Good night. هذا ليه حاطه هون جنبك يعني ما فهمت؟ كله. Good night يا لارا. مين بتخيل انه نرجع؟ ما في غير مدام رولا. نرجع نقضي كل الوقت مع بعض حتى لو اسبوع او اي شيء، لانه جد وما ابرو اكيد. لا لا انت زعلانين من بعض؟ نحن ندبر حالنا، ما تاكلي همنا. Good night. ندبر حالنا انا وابرو. Ebro. اذا مو اليوم بكره، اذا مو بكره بعد بكره، اذا ما بعد بكره ان شاء الله عمره سقطه ينباع ب 60. يا ساتر. في عنده شيء اهم، عنده شيء اهم، عم يكتب شيء لرفقاته الثانية لل Four Musketeers. شوف شلون طلع. لا. أنا مش فاهمة الفكرة. الفكرة انه كان عم بحكي انا معك، عرفتي؟ هو عم يحكي معي كان، لا انا عم بحكي لا، معك. أنا بتكلم عن ده. Okay. هو فات خش عم بيحكي، عم بيسالني، عم بيسألني، فانا كنت عم بكمل معك لحتى رد عليه، فهو تضايق ما يعرف ليش. ما تضايقوش من بعض على حاجات تافهة. بس انا بكره بطلع بدي اقعد على الشباك، وعلى الشباك رح اقعد غصبت على راسكم. شو حلو الحياة. أحلى من الدواء. معقولة ما جاك هالدرجة؟ مش الدرجة دي، بس لما بشوفها بس هيك شعور. لا بس بتوجع كمان. شلون كل من كسرتيها؟ صاحبتها. كسرتيها؟ كل من صاحبتها. هي كسرت لك اياها؟ لا بس كل منها. بدي لها تقطش لك اصبع، تطلع معك تسع اصابع. الاصبع العاشر اخذ ال souvenir. Good night.